السلام، j'espère لكم bien. لو كور تاعنا اليوم هو لي ريسبتور سنسوريال. على بالنا بلي لورغانيزم تاعنا راه اون انتراكسيون توجور افيك لونفيرونمون، واش معناتها حيوصلوا دي زانفورماسيون من لو موند اكستيريور ولا من لورغانيزم لويمام. هذو لي زانفورماسيون حيتعالجوا في السيستم نيرفو سنترال، مي قبل ما يفوتوا للسيستم نيرفو سنترال باسكو لينيرجي هذو حيكونوا يا اما فيزيك يا اما شيميك، حيفوتوا بار دي سيستم افيرون سنسوريال. لي برينسيبو سيستم عندنا لي سيستم auditif يكون par l'oreille ولا نقولوا plus exactement la cochlée. عندنا le système gustatif يكون par la langue. عندنا le système visuel يكون par les yeux ولا la rétine. وعندنا le système olfactif يكون par le nez. Et enfin عندنا le système somatosensoriel يكون par des récepteurs يكونوا au niveau du derme ويكونوا des récepteurs périphériques. الريسبتور من لي سيستم هذو يستقبل دي سيمولاسيون. عندنا ان ستيمولوس اديكا هو التحفيز الكافي باش يعطينا اون ريبونس. عندنا شاك ريسبتور عنده ان بوتنسيال، تسمى كي يجي ان ستيمولوس اديكا وين قادر الستيمولاسيون هذيك توصل لنا لو سوي، تسمى لو بوتنسيال يفوت لو سوي حيعطينا ان بوتنسيال ريسبتور ويكون بسبة لوفريتور تاع لي كانو كاتيونيك. هذا البوتنسيال ريسبتور باغ لا ترانسدكسيون حيعطينا بوتنسيال داكسيون لا بوتنسيال مبرانير اللي حيكون تو لو لون تاع لا فيبر افيرونت من لو ريسبتور حتى لو سيستم نيرفو سنترال. دوك نشوفوا لا كلاسيفيكاسيون تاع لي ريسبتور هذو على حسب لي بروبريتي تاعهم. اول حاجه حنشوفوها اللي هي على حسب لا مورفولوجي. او نيفو دو لا بو عندنا دو تيب دو ريسبتور. عندنا دي ريسبتور ديفيرونسيي اللي هما يكونوا bien individualisés، تسمى chaque récepteur عنده une structure خاصة به. وعندنا دي ريسبتور peu ولا pas différenciés يكون العكس تاعهم، تسمى يكونوا peu individualisés ويكون عندهم des stimulations différentes. دوك نفوتو بلي ريسبتور ديفيرونسي. عندنا corpuscule de Meissner ويكون مسؤول على les changements de texture ou la vibration lente. عندنا corpuscule de Pacini ويكون مسؤول على la vibration rapide et tout ou la pression. عندنا les corpuscules de Ruffini ويكون مسؤولة على la sensibilité de la pression, à la pression plutôt. Et enfin on a le disque de Merkel ويكون مسؤول على le toucher et la pression. ثاني كاين لي ريسبتور بو ولا با ديفيرونسيي واللي تكون ستركتور تاعهم نون انديفيدواليزي، وهي عباره على لي تيرمينيزون نيرفوز ليبر. نصيبو لي تيرمينيزون ليبر اوتور دو فوليكول بيلو يعني في البدايه تاع الشعره، وعندنا دي تيرمينيزون ليبر تو لو لون تاع لا بو تاعنا اللي هما لي تيرمو ريسبتور لي نوسيسيبتور. تيرمو ريسبتور يكونوا مسؤوله على الشو ولا فروا، والنوسيسيبتور اللي يكونوا مسؤولين على الالم. دوك نشوفو selon leur localisation. عندنا les extérorécepteurs واللي هما les récepteurs اللي نصيبوهم au niveau de la peau ويكونوا مسؤولين على les stimulus اللي جايين من الميليو extérieur، par exemple la douleur, la température, etc. عندنا les interorécepteurs ولا نقولوا viscérorécepteurs ويكونوا على حسب اسمهم باين يكونوا في les viscères ولا les vaisseaux ويكونوا مسؤولين على لا ريبونس تاع شانجمون دو بي اش اللي يكون شيميك ولا ميكانيك لي تيرمون ولا تيرميك اكسيتيرا، او بيان دي بروبريوسيبتور ويكونوا او نيفو دي موسكل توندون دي ارتيكولاسيون اللي هما دي ميكانو ريسبتور، باغ اكزومبل لي فيسو نيورومسكولار. دوك نشوفو على حسب لا ناتور دو ستيمولوس. عندنا لي ميكانو ريسبتور قلنا باللي يريبوندو على toucher de milieu extérieur. عندنا les thermorécepteurs قلنا اللي يكونوا répondent à les variations de température par la terminaison libre au niveau du derme. عندنا les chemorécepteurs par exemple les récepteurs des systèmes olfactifs et du système gustatif. عندنا les nocicepteurs اللي يكونوا répondent à la stimulation nociceptive.
وعندنا لي photorécepteurs ويكونوا sensibles à la lumière ونصيبهم في la rétine في le système visuel. عندنا selon de seuil, par exemple عندنا les récepteurs à bas seuil, par exemple le corpuscule de Pacini, يعني stimulation صغيرة حتى تعطينا une réponse. وعندنا des récepteurs à haut seuil, معناتها لازم لنا stimulus كبير باش يعطينا une réponse, par exemple les nocicepteurs. chaque récepteur ملي شفناهم حيكونوا عنده des propriétés. par exemple عنده une réponse locale سما وين تكون stimulation حيكون la réponse. و chaque récepteur en même temps عنده un champ spécial, يعني إذا كل ما بعدنا على le centre de stimulation حينقص l'amplitude ou la réponse تاع le récepteur. le potentiel اللي حيجينا يكون graduable، وش معناتها كل ما زدنا stimulation حتزيد la réponse وحيزيد l'amplitude تاع البوتنسيال تاعنا. وعندنا une réponse sommable، وش معناتها كي يكونوا عندنا دو ستيمولوس والفرق تاع الوقت بيناتهم قصير بزاف، هنايا الريسبتور حيجمع هذو لي دو بوتنسيال ريسبتور ويعطينا ان بوتنسيال ريسبتور يفوت لو سوي باش يعطينا une réponse في la fibre afférente. caractéristiques d'adaptation، عندنا des récepteurs عندهم adaptation rapide و des autres عندهم adaptation lente. نفوتو les récepteurs à une adaptation rapide، هذو les récepteurs تكون عندهم une augmentation rapide في l'activité تاعهم، يعني juste نديرو stimulation حيعطونا un potentiel d'action، وهذه اللي نسموها une réponse on. après tout le long تاع stimulation ما حيعطونا حتى potentiel d'action jusqu'à la fin. في la fin حيعطونا la réponse off اللي هي la fin تاع stimulation، يعطونا un potentiel d'action. après كي تخلص stimulation حيعاودوا يولوا حالتهم طبيعية. حيعطونا un potentiel d'action sauf on et off si seulement صارت لنا changement في stimulation، يعني stimulation تاعنا زادت ولا نقصت، هذاك changement هو الوحيد اللي يقدر يعطينا un potentiel d'action. يعني si stimulation بقى constant ما حيعطونا حتى potentiel d'action tout le long de stimulation. يسموها une adaptation rapide ولا phasique باسكو راهي par phase، يعني في الديبي في la fin، ولا نسموها dynamique par exemple حنسيبوها في les corpuscules de Pacini. après عندنا les récepteurs à adaptation lente، وش معناتها يبقاو la réponse تاعهم حتكون lente، وش معناتها tout le long تاع stimulation حتبقى تعطينا دي potentiel d'action، يعني ملي تبدا حتى تخلص وهي فيها رضا تعطينا لي potentiel d'action. هذه نسموها une adaptation lente ولا tonique باسكو علاش يعني راي tout le long تاع le temps de stimulation حتعطينا دي potentiel d'action. par exemple حنصيبوها في لي فيزو نورو مسكولار. واسمها ثاني tonique ولا statique. سما هنا واش نقدروا نعرفوا باللي une réponse dynamique حتكون عندها علاقه بلا فيتاس، وين réponse statique حتكون عندها علاقه بالانتنسيتي. كرانا قلنا باللي tout le long de stimulation حيكون عندنا دي potentiel d'action، سما حيزيد l'intensité تاع لي potentiel d'action تاعنا. شوفوا le codage de l'information sensorielle، عندنا codage de l'intensité وعندنا codage de la durée. نفوتو بلو كوداج دو لانتنسيتي. هنا قالك كل ما زادت لانتنسيتي تاع ستيمولوس، يعني ستيمولوس تاعنا حيكون لانتنسيتي تاعو كبيره، حيزيد لنا لامبليتود تاع البوتنسيال ريسبتور، سما الساعه تاع البوتنسيال ريسبتور هذيك حتكون كبيره، وحيزيد لنا لا فريكونس دو بوتنسيال داكسيون، سما حيكون عندنا بليزيور بوتنسيال داكسيون ولا نقولوا التكرار تاع بوتنسيال داكسيون يزيد. هنا يعني علاقه طرديه، يزيد ستيمولوس حيزيد بوتنسيال ريسبتور وحتزيد لا فريكونس تاع لي بوتنسيال داكسيون. عندنا ان كوداج تمبورال واللي هو نقدروا نعرفوا لو نومبر تاع لا فريكونس تاع بوتنسيال داكسيون في وحده معينه تاع الوقت. وعندنا ان كوداج سباسيال كي تزيد لا ستيمولاسيون حيزيدوا لي نومبر تاع لي ريسبتور ولا تاع لي نيرون اللي حيدخلوا في لا ريبونس. سمعنا زوج temporale على حسب لا فريكونس
وسباسيال على حساب l'intensité تاع stimulation. يعني كل ما تزيد لا stimulation حيزيدوا لي ريسبتور اللي يستقبلوها ويكبر لو شون ريسبتور. codage de la durée اللي هضرنا عليه ديجا هو adaptation rapide et adaptation lente. وين قلنا الرابيد تكون عندنا اون ريبونس اون او اوف تكون في الديبي وفي لا فان تاع ستيمولاسيون. وقلنا نصيبو دي بوتونسيال داكسيون سي سولمون صرالنا ان شونجمون في الانتنسيتي تاع ستيمولوس. يعني ستيمولاسيون هذيك يا اما تزيد يا اما تنقص، هنا حتعطينا ان بوتونسيال داكسيون. وعندنا اون ادابتاسيون لونت، قلنا باللي تعطينا دي بوتونسيال داكسيون durant toute la période de stimulation. دوكا حنشوفو لي تيب دو ديسكريبسيون وحنشوفو في لي كور تاعنا لو كوربuscule دو باسيني لي فيزو نورو مسكولار. نبداو بكوربuscule دو باسيني اللي هو ان ميكانو ريسبتور ان با سوي. قلنا لي بتيت ستيمولاسيون حتعطينا اون ريبونس وين يكون في لا بروفوندور تاع ديرم. نقدرو نصيبوه ميم في دي ريجيون وحدوخرين باغ اكزومبل لي فيسو لي ميزونتير les articulations, périos, etc. Le corpuscule de Pacini est d'une grande taille ou un corps ovoïde. On sait bouffer des lamelles conjonctives superposées, يعني واحدة قدام واحدة، يكونوا séparés فيما بيناتهم par un espace de liquide. Le corpuscule de Pacini عنده un champ récepteur كبير. وش معناتها سي درنا stimulation une place حتكون لا ريجون بيريفيري تاعها كامل تقدر تحس ولا تليفوندي على السيميلاسيون هذيك. يعني عندها ان شون ريسبتور كبير. في لو سونتر تاع لي لاميل اللي درنا عليهم ديجا نصيبو اون فيبر سنترال نون ميونيزي، وهذه هي اللي تكون مسؤوله على لا ريبونس على ستيمولاسيون. قلنا بلي لا سيمولاسيون تاع الكوربuscule دو باسيني حتكون بار اون فيبراسيون رابيد. فيبراسيون رابيد هذه واش حديرنا؟ دينا ديفورماسيون تاع لا كابسول ولا نقولوا لي لاميل دو لو كوربuscule هذا. لا ديفورماسيون هذه حتستيمولينا لا فيبر سنترال نون ميليزي بار سون ايتيرمون. وهذا هو السيستم اون اوف اللي درنا عليه ديجا باش قلنا الكوربuscule دو باسيني سي ان ريسبتور ا اون ادابتاسيون رابيد سما في الديبي في لافان. ليتيرمون تاع لا فيبر سنترال هذه حيستيمولينا لي كانو ايونيك. واش معناتها؟ حتعطينا لوفريتور تاع لي كانو كاتيونيك حيدخلنا انا بلس ويعطينا ان بوتونسيال ريسبتور. وقلنا البوتونسيال ريسبتور هذا بار ترانزيكسيون حيعطينا تو لو لون تاع لا فيبر تولي ميليزي. يعني كي نخرج من الكوربuscule حتى تعطينا اون فيبر ميليزي تو لو لون حتى نوصل للسيستم نيرفو سنترال وهي تعطينا في لي بوتونسيال داكسيون. ديت لكم ان اكزومبل باش تفهموا عليها. عندنا لا سيمولاسيون تعطينا بوتونسيال ريسبتور بس قلنا ادابتاسيون رابيد تكون في الديبي اون وفي لافان اوف. هنا باغ اكزومبل يكون عندنا سطح تاع ماء، الواحد كي دخل يدو داخل الماء حيعطينا هذوك الترددات هذوك على سطح الماء. هذه هي لا ريبونس اون. ابري تو لي لون تاع السيمولاسيون ولا نقولوا كيما راهي اليد داخل الماء ما حتكون كاينه اوكين ريبونس. سي جبدنا يدنا سما لا ريبونس اوف يعني لا فان دو ستيمولاسيون حتعاود تعطينا هذو الترددات على سطح الماء. ابري كي تروح يدنا ولا تروح لا ستيمولاسيون حيولي سطح الماء كيما كان وما تصلنا اوكين ريبونس. واش معناتها؟ نقدروا نعرفوا باللي هذو لي لام تاع لي كوربuscule دو باسيني هي اللي تعطينا لادابتاسيون رابيد. سما سي عندنا ان كوربuscule دو باسيني دي لامي سما ما فيش لي لاميل هذو حتكون لادابتاسيون تاعو لونت. اون ريزوم بلي كوربuscule دو باسيني لي لاميل تاعو هما المسؤولين على لادابتاسيون رابيد. وديريكتومون لي فيزو نورو مسكولار نقولهم FNM. هذو لي فيزو نورو مسكولار هما دي بروبريوسيبتور سماوش نعرفو بلي جايين في لي مسكل. حنصيبو عندهم اون انيرفاسيون سنسيتيفي موتريس سما يبثوا دي فيبر ويستقبلوا دي فيبر.
من la moelle épinière ونصيبوهم في la partie charnue ولا نقولوا profonde تاع le muscle squelettique. la forme تاعهم تكون une structure allongée يعني عندنا دي فيبر ولا دي structure encapsulées يعني داخل une capsule يكونوا دو فورم allongée يكونوا من 3 حتى ل 10 بتيت فيبر انترافيزال. علاش اسمهم انترافيزال؟ سما راهم داخل لو فيزو. يبو فيهم دو بارتي اون بارتي سنترال ولا ايكواتوريال واللي هي نصيبو فيها لي نوايو وعند لي زيكستريميتي نصيبو فيهم لي ميو فيلامون. سما عندنا لو سونتر نصيبو فيه لي نوايو لي زيكستريميتي نصيبو فيه لي ميو فيلامون. في لي فيبر انترافيزال نصيبو دو كاتيجوري تاع لي فيبر. في لا بارتي ايكواتوريال نصيبو دي فيبر دو فورم دو ساك نيكليير سما لي نوايو يكونوا مجمعين دو فورم دو ساك وعندنا دي فيبر اللي هي دوزيام كاتيجوري يكونوا ان شان نيكليير سما لي نوايو يكونوا على شكل ان شان في لا بارتي ايكواتوريال ثاني. قلنا بلي لي فيزو نيورومسكولار تكون عندهم دوبل انيرفاسيون اللي هي سنسيتيف اي موتريس. دوكا نشوفو لينيرفاسيون سنسيتيف تكون بار لي فيبر 1A et les fibres 2. Les fibres 1A هما اللي هدرنا لهم ديجا لي فيبر ديناميك et les fibres ستاتيك. قلنا لي فيبر ديناميك يكونوا في لي فيبر à une adaptation rapide ولا كيما قلنا فازيك ولي فيبر ستاتيك قلنا نصيبهم في لي فيبر à une adaptation lente ولا لي فيبر تونيك. عندنا هنا لي فيبر ان ساك نيكليير نصيبو فيه لي دو تيب دي فيبر اي ا سما نصيبو فيه لي فيبر ديناميك et لي فيبر ستاتيك. par contre لي فيبر ان شان نيكليير نصيبو فيه لو تيب دي فيبر ستاتيك برك لي فيبر 1 ا. دوك نشوفو لي فيبر 2 و لي نصيبوهم في لي فيبر ستاتيك برك يعني نصيبوهم في لي فيبر ستاتيك دي فيبر à sac nucléaire et les fibres statiques des fibres à chaîne nucléaire. وهذو لي فيبر 2 يكونوا plus petits que les fibres 1A. سما عرفنا بلي sensibilité sensitive عندنا دو تيب دو فيبر لي فيبر A اللي هما ديناميك et statique وعندنا لي فيبر 2 اللي يكونوا مع لي فيبر ستاتيك برك. دوكا نروحو لينيرفاسيون موتريس تاع لي فيزو نيورومسكولار تكون اتوري با لي فيبر غاما وكيما على بالنا لي فيبر موتريس كامل يبداو من لا بارتي فونترال تاع لا سيبسونس كريس تاع لا مول ايبينيير ابري تروح حتى البيريفيري يعني بلاصه اللي راح تستيموليها. باغ كونطخ عندنا لي فيبر musculaires squelettomoteurs يكونوا assurés par les fibres alpha. L'étirement d'un muscle راح يستيمولي les fibres de faisceau neuromusculaire. La stimulation تكون par l'ouverture des canaux ioniques ou la cationique اللي يكونوا في la partie équatoriale les fibres تاعنا. L'ouverture تاع les canaux هذو حتخلي ان بلس يدخل ان بلس يدخل يعطينا ان بوتنسيال ريسبتور. لو بوتنسيال ريسبتور هذا تصالو ان ترانسدكسيون. لا ترانسدكسيون تعطينا ان بوتنسيال داكسيون يروح تو لو لون تاع لا فيبر سنسيتيف اي ا حتى لو غانغليون سبينال. الغانغليون سبينال سيبو لو بروميير نورون سنسيتيف حيبعث البروجيكسيون تاعو حتى لا كون فونترال ولا موتريس تاع لا سيبسونس غريس تاع لا مول ايبينيير يصيب لي نيرون موتريس. عندنا لي فيبر ولا لي نيرون غاما حيروحوا لي فيزو موتور يعني حيروحوا لنا الفيزو نيورومسكولار باه يديونا ان كونتراكسيون اي لي فيبر الفا حيروحوا لي مسكل سكيليتو موتور بيدونا une contraction. يعني هذه الخدمة تاع لي فيبر غاما et alpha c'est la contraction parce que c'est un réflexe un étirement يدينا une stimulation ومن بعد la message sensitif يولي un message motrice au niveau de la moelle épinière في la substance grise. Après la réponse تكون une contraction
تصرانا une contraction تاع les faisceaux neuromusculaires et en même temps les fibres musculaires ou les extrafisales. قلنا ديجا باللي لي فيبر ديناميك يكون عندهم علاقة بلا فيتاس ولي فيبر ستاتيك يكون عندهم علاقة بالانتنسيتي. شفنا ثاني باللي لي تيرميزون بريمير 1A يكون كاين ديناميك ستاتيك. قلنا باللي لي تيرميزون سكوندير 2 حيكون عندهم لي فيبر ستاتيك سولمون. بون في المخطط هذا رانا نشوفوا باللي جابوا ان مسكل وداروا له تغييرات وشافوا لي بوتنسيال داكسيون ولا التغير تاع البوتنسيال داكسيون في لي تيرميزون بريمير اي سكوندير. كي نشوفوا تيرميزون بريمير كي كان لو مسكل نورمال كان لي بوتنسيال داكسيون كانوا نورمال. ابري في لا فاز ديناميك يعني زدنا في لا فيتاس وهنا زادت لا لونغور. شفنا باللي لي بوتنسيال داكسيون زادوا بزاف. واش معناتها قلنا بلي لا فاز ديناميك ولا لي فيبر ديناميك عندهم علاقه بلا فيتاس وهنايا بلا لونغور لا ميم شوز. ابري في لا فاز ستاتيك عاودوا ولاو لي بوتنسيال داكسيون بريسك نورمال مي زياده اكثر باسكو علاش راه لي موسكل ايتيري سما يبقاو كاينين دي بوتنسيال داكسيون. ابري رانا نشوفو في لا فاز ديناميك دوزيام يعني كان ايتيري ابري عاود دار اون كونتراكسيون. شفنا باللي راحوا لي بوتنسيال داكسيون علاش باسكو نقصت لا فيتاس فوق اللازم يعني كانت في حد ابري نقصت. النقصان هذاك شغل بالعكس حينحينا لي بوتنسيال داكسيون. ابري كي ولات لا فاز ستاتيك نورمال بداو يعاودوا يولوا لي بوتنسيال داكسيون. هذه بوغ لا تيرميزون بريمير 1A. سما عندنا نشوفوا باللي في لا فاز ديناميك الاولى اللي هي تزيد لا فيتاس ولا تزيد لا لونغور تزيد لانتنسيتي ولا الفريكونس تاع لي بوتنسيال داكسيون. ابري في لا فاز ستاتيك دوزيام يعني لو موسكل راهو ايتيري نشوفوا باللي لي بوتنسيال داكسيون راهم زياده على لا فاز ستاتيك الاولى. ابري في لا فاز ديناميك الدوزيام وين تنقص لا فيتاس وتنقص لا لونغور تاع لا موسكل يعني راه من الايتيري الكونتراكتي. نشوفوا بلي ما كاش دي بوتنسيال داكسيون باسكو لا لونغور كانت كبيره ابري نقصت. من بعد في لا فاز ستاتيك اللي ولا في الحاله العاديه الاولى كامل حنشوفوا بلي البوتنسيال داكسيون حيبداو يرجعوا بالعقل. نروحو دوكا لي تيرميزون سكوندير. قلنا بلي نصيبوهم في لي فيبر ستاتيك برك. سما وين حنشوفوا لا ديفيرونس حنشوفوها في لا فاز ستاتيك. وين نشوفوا في لا فاز ستاتيك الاولى كانوا كاينين دي بوتنسيال داكسيون نورمال. في لا فاز ديناميك ما شفنا حتى تغير يعني بقاو لي بوتنسيال داكسيون نورمال. ابري في لا فاز ستاتيك الدوزيام شفنا باللي زادت الفريكونس تاع البوتنسيال داكسيون يعني التكرار تاع البوتنسيال داكسيون زاد. ابري كي عاودت نقصت عاودنا شفنا بلي لا فريكونس تاع البوتنسيال داكسيون ولا التكرار تاع لي بوتنسيال داكسيون عاود نقص. واش معناتها التيرميزون سكوندير عندهم علاقه بالتغير تاع لا فاز ستاتيك يعني لانتنسيتي تاع ستيميلاسيون. هذه هي لا فان تاع الكور. جيسبر نكون فدتكم يلوكم شويه ما نكونش ضيعت لكم وقتكم. اي بون كوراج.